السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله كيف ما كتشوفوا مع فيديو جديد. اليوم غادي نخدم معكم الطريقة ديال هاد الرشمه اللي في هاد الجلابه، وهاد الخدمة اللي خدمتها هنا في الكوام بالعقيق المهرس. كيف كتشوفوا هاد الخدمة جديدة، غادي نشاركها معكم. انا غادي نوريكم كيفاش جات في الجلابه. هذا هو القب ديالها، كيف كتشوفوا كتجي هكا هابطة على القب، كتجي زوينة ومختلفة، ماشي بحال داكشي اللي موالفين كنشوفوا بالعقيق المهرس. هذه كتجي زوينة. درتها هنا في الكمام، هنا في القب، ودرتها حتى في الكمام. هانتوما كيف كتشوفوا انا غنوريكم ملي كيتلبس كيفاش كيجي. هانتوما كيجي زوين، الشكل ديالو زوين ومختلف وطريقه سهلة. كاع اللي ما كيعرفش يخدم مثلا العقيق ولا الرنده راه يخدم هذه طريقه سهلة وتجي زوينة. انا غادي نشارك معكم الطريقة. هنا من بعد فاش هنا خديت خيط عادي، ثبته هنا في الحاشية ديال الثوب هنا تحت من هاد الخدمة اللي خدمت. هذه راه كنظن راه ساهله، كلشي كيعرف ليها، غير 3 العقيقات كنجي وحده قدام وحده بحال هكا. المهم نوريكم هذيك الخدمة اللي وريتكم في الاول راه جديدة، غادي نوريكم الطريقة ديالها راه سهلة. خديت هنا كيف قلت لكم الخيط ثبته، وخديت هنا العقيق. انا كندير هاد الطريقة ديال السكوتش، كندور على صبعي وكتجيني ساهله في الخدمة، كتهز ليا العقيق. انا خديت هنا وحده rose وغادي ندير 10 من هاد اللون، 3 4 5 6 7 8 9 10، وغادي نزيد وحده rose، يعني عندي 12 في المجموع. نتوما راه كديروا على حساب العقيق، على حساب قداش بغيتوهم، واش كبار ولا صغار. هنا كنجيو هنا عندنا ميزاننا في الاول تقريبا غندير هنا 2 سنتيم تقريبا، وكنجي كنضرب هنا في الثوب، كنضرب في الثوب بحال هكا، وكنجي كندخلها في هاد العقيقة الغوز الاولى باش كتشد ليا مزيان. وكنحاولوا ما نزيروش بحال هكا باش ما يجيش مزير، كنخليوه مطلوق باش كيجي الشكل ديالو زوين، كيبقى يتحرك. هنا درت في الاول rose و10 هكا في اللون، وهنا وحده rose. دابا راه عندي rose غادي ندير غير 10 في اللون. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وغادي ندير وحده rose. وغادي ندير نفس الطريقة. راه كنظن راه ساهله. دابا في الاول خدينا هاد العبار، غنبقى دائما نعبر عليه غير هكا بالبرا. صافي، وغنكمل بهاد الطريقة، راه ساهله ما فيهاش كاع شي صعوبة، غير نتوما غادي تحاولوا تلعبوا على الوان يكونوا زوينين اللي يجيو لكم مع الثوب اللي عندكم. صافي، هذا هو الاهم. هنا هاني خدمت معكم شوية هنا، الطريقة راه سهلة اللي وريتكم. دابا غنوريكم المرحلة الثانية. هاني جيت ثبت هنا الخيط في الثوب، ثبته في النص تقريبا ديال هاد البلاصة. كنجي كندير نفس الطريقة اللي درت في الاول، كندير عقيقة rose وكندير 10 في اللون. وكندير في الاخير عقيقة rose. كنجي هنا دابا انا عمرت الخيط، ما كنجيوش وكنديروها فوق منها هكا، كناخدو هاد الخيط كندخلوه في هذه الثانية تحت منها باش كيجيو مخالفين، ما كتجيش طبقه فوق طبقه، هكا كيجيو زوينين وكيبقاو شادين في بعضياتهم. دائما كندير الخيط تحت من الثانية وكنجي للنص هنا وكنثبت الخيط. وكنخدمو بنفس الطريقة، كنجي كندخلو هنا في هاد العقيقة بحال هكا، كنجي ندير نفس الطريقة، 1 2 3 4 5 6. 8 9 10. وغادي ندير هاد العقيقة كيف ما وريتكم. كنجي هنا كنجي تحت من هاد البلاصة تحت منها، وكنجي ندير نفس الطريقة. كنتمنى تكونوا فهمتوا، راه ساهله ماشي شي حاجة صعيبة. وكنجي كندخلها هنا وكنكمل بنفس الطريقة حتى كندور على الكم كامل ولا على القب، نتوما وفين بغيتو ديروا هاد الخدمة. انا غادي نكمل معكم ونوريكم الشكل كيفاش جات. راه الكم الاخر راني صايبته، هو اللي وريتكم في الاول كيف ما كتشوفوا، ها هو كيجي كامل داير بهاد الخدمة. ودابا غادي ندوز باش نوريكم الرشمه اللي غادي ندير في هاد الجلاب. من بعد فاش كملت هذاك الكم اللي كنت خدامه فيه، انا جيت هنا هاد البلاصة، هذه الفتحة ديال الجلابه، درت فيها هاد الرشيمه كيف كتشوفوا، راه نفسها اللي درت الفوق بحالها، غير هي صغيرة، ما نديرهمش قد بقد. درت هذيك اللي في الفتحة غتجي فوق من الفتحة صغيرة تقريبا قد النص في هذه، غندير بحالها وراه ساهله كنظن ماشي شي حاجة كاع صعيبة. ها نتوما كيف كتشوفوا هاد الجهة ما درتهمش بحال درتهم مختلفين شوية. خدمت بهاد الموزون، ها هو غادي نوري لكم هاد الموزون، ها هو في الالوان كيكون على شكل وريدات كيجي زوين، هو اللي خدمت به هنا. وهاد العقيق اللي خدمت به الجلابه كامل، وهاد الغوز، صافي هادو هما اللي خدمت بهم هاد الجلابه كلها. وهنا بقات لي غير الفتحة كيف قلت لكم غادي نخدمها. كنظن انه راه ما كاينلاش باش نوريكم الطريقة، راه ساهله. كندير غير 4 باش هنا درت 3 العقيقات باش لاقيت الجلابه كلها، وبغيت باش ما يجينيش هاد العريش بحال هكا، ما يجينيش عريض، درت 4 العقيقات. وكنجي في حدا الاخيرة وكناخذ البرا هكا وكنزيد 4 العقيقات اخرين باش كيجيني الخط كيجيني رقيق. بحال هكا، وكيجي على شكل مائل. بحال هكا كندير 4 العقيقات ونجي حدا الاخرى وكنخرج البرا 3 4. كنكمل بهاد الطريقة حتى كنكمل كاع هاد العريشات اللي عندي، وكندوز باش كنصايب هذوك الوريدات بالموزون. صافي بهاد الطريقة راه حتى نكمل. غادي نتشارك معكم ان شاء الله ملي نكملها ونقادها، غادي نتشارك معكم ونوريكم كيفاش غتجي الشكل النهائي ديالها. راه ما بقاليش بزاف، بقات ليا غير هاد الرشمه صافي ونكملها، ونتلاقاو ان شاء الله ملي نكملها كيف قلت لكم نوريكم الشكل النهائي ديالها. مازال ليا الشوجه حتى هي غادي نصاوبها بالعقيق، حتى هي راه غنشاركها معكم وصافي. هذا ما كان. هنا من بعد راني كملت الخدمة ديال الجلابه كاملة. دابا غادي ندوز باش نخدم معكم الشوشه ديال العقيق اللي غادي ندير ليها. شوشه ساهله، غير نفس العقيق اللي خدمت به هو اللي غادي نخدم به شوشه بطريقة سهلة وبسيطة كتجي زوينة. غادي نثبت انا هنا الخيط، درت غير الخيط اللي خدمت به العقيق درتو على جوج، وغادي نثبتو في الثوب في القب من الداخل، وغادي نخرجو على برا. صافي بحال هكا، وغادي نبدا الخدمة. انا هنا غادي نخدم بهادو، راه كيف ما شفتوهم في الخدمة، والعقيق المهرس غادي نبدا بهم الخدمة. غادي نعمر، درت هنا سكوتش خديت فيها العقيق، غادي نعمر بهاد العقيق نعمر به الخيط كامل. غندير الطول على حساب الطول ديال الشوشه اللي بغيت. انا غادي نقص هنا 20 عقيقة، وانتم ديروا على حساب اللي بغيتو، واش الشوشه تكون طويلة ولا لا. هنا غادي ناخذ هاد الموزون اللي خدمت به، كندير وحده وكندير عقيقة، كندير موزون اخرى، كندير عقيقة، كتجي على هذا الشكل. نقرب لكم باش تشوفوا مزيان. كتجي بحال هكا. ودابا كنرجع مع هذا الخيط، كنخلي هاد العقيقة هنا نبقى نرجع مع العقيق كامل اللي دخلت هنا باش يثبت ليا الخيط. نخلي غير العقيقة الاخرى ما كنرجعش معاها باش هي اللي كتشد ليا العقيق كامل. كنرجع مع الاخرين. صافي انا هنا راني كيف ما كتشوفوا انا زيرت الخيط، ما نزيروش مزيان باش كيبقى بحال هكا، ما يجيش واقف، خليوه بحال هكا. كندخلو في القب. فاش دخلت البرا دخلتها من الداخل، نعاود نفس كما درت في الاول، كنعاود نثبت الخيط وكنعاود نرجع نخرج ثاني الخيط وكنعاود نفس العملية. انا من بعد فاش خرجت الخيط انا عاودت عمرت هنا بالعقيق، وغادي ندير نفس الطريقة اللي درت بهذا الموزون. غادي ندير وغناخذ الموزون، غناخذ هذا اللون الاخر، كل خيط كندير فيه لون، كندير عقيقة. انا هنا درت 3، نتوما ديروا على حساب اللي بغيتو. انا كندير غير الشكل اللي درته في الاول، جربته في الاول وعجبتني، جاتني زوينة صافي وتبعت عليها. انا غادي نكمل ندير بزاف ديال الخيوط بحال هكا. ملي غادي نسالي غادي نوريكم الشكل ديالها كيفاش جا في الاخير. وهنا كيف كتشوفوا انا كملت الجلابه، ها هي الخدمة كاع اللي خدمت معاكم. هذا نص طوق، ها هي الرشمه اللي درت فيه، ها هو الشكل ديالها. وهنا الفتحة ديال الوسط حتى هي درت فيها هذا الرشيمه بحال الرشمه اللي في الصدر، غير هي صغيرة شوية. وهذه الخدمة ديال الكمام درتها حتى في القب. وهنا الشوشه اللي خدمت معاكم ها هي كيفاش كتجي. صافي، وهذا هو الشكل النهائي ديالها. هاد الخيوط غير مازال مثبتة بهم غير القب حيت مازال ما تصلحاتش. كندير هاد الخيط باش ملي كتصلح كيبقى ليا العقيق كيبان بحال هكا، كيكون طايح على القب. ضروري ديروا هاد الخيط، الا ما درتوش كيتصلح لكم عادي وقدر يدخل لكم هاد الخدمة، تدخل لكم في القب ما كتجيش باينة. دائما ديروا بحال هكا حتى كتجي من المصلوح وكتحيدوا الخيط صافي، وكتبقى بحال هكاك باينة. وهذا هو الشكل النهائي ديالها. كنتمنى تكون عجباتكم وعجبكم هذا الموديل، ونتلاقاو ان شاء الله في خدمة جديدة. مع السلامة.